عسلامة ومرحبا بكم. اليوم السبت كما تعرفوا، وعشاء خفيف، باش نعملوا كعبات كريب مالحة. نبداو بسم الله. خذينا 3 كعبات كسروهم، وشوية ملح، قرصة ملح. باش نحطو فيها اليوم اني زايدتهم هكاكا بونيس، زعما شوية معدنوس مقصوصة وشوية بصل اخضر، شوية حلوهم هذوما شوية هكا. ونحطو الزبدة متاعنا 3 مغارف من باكيكا ذايبة، ومغرفتين زيت، خلوهم هكا شوية. نحطو الفرينة متاعنا بعد ما غربلناها، 2 3 4 5 6. نبداو نحركو بشوية ونزيدو بشوية الحليب. نحطو 9 مغارف فرينة، منحطوش برشا فرينة. ما نخليوهاش تبدا مفلكزة هكا عاملة الكعبورة، نحلوها بالكدا. تو بعد ما كملنا حركناها هكا شوية، باش نزيدو نحطو الفرينة متاعنا 3 مغارف اخرين، ونصبو الحليب متاعنا. نقعدو نحركو هكا. نكملو نخلطوها ونخليوها ترتاح شوية. باش نعمل معاها كعبات فريت من بعد بطاطا، نحبوا معاها كعبات فريت. خليوها ترتاح شوية بعد ما نخلطوها ونرجعو. بعد ما ارتاحت الكريب نتاعنا، سميو بسم الله، نحطو نطيبوه هكا شوية. وتوا باش نقلبوها كعبة الكريب نتاعنا، وباش نحطو لها الخليط نتاعها هكا في وسط الطاجين هكا الهريسة. ونحطو العظمة عربي صغيرة، ما هي بنينة عربي. نحطو التن، نحطو التن متاعنا، ونحطو الفرماج متاعنا موتزاريلا. ونقلبو شو كيفاش ثنيناها هكا. من بعد باش نقلبوها تطيب العظمة شوي، ونحطو البطاطا نتاعنا تتقلي. سميو بسم الله. كل واحد ياكل كعبة كريب ورشة بطاطا. بعد ما هبطنا الكعبة الأولى، تو باش نعملو الكعبة الثانية. بنفس الطريقة. نكملو نطيبو الكعبات نتاعنا ونرجعو. وحضروا كعبات الكريب نتاعنا المالحين بالتن والفرماج والعظيمة العربي في وسطهم. عشاء خفيف ليلة حد، غدا نصبحوا مرتاحين كان عشنا ما نخدموش وما نقراوش، ومعاهم شوية بطاطا مقليه، وان شاء الله يكون ينال اعجابكم العشاء متاع الليله. وما تنساوش تتابعوني فضلا وليس امرا على قنواتي اليوتيوب والانستغرام والتيك توك، وان شاء الله نتقابلوا في فيديو اخر وعلى خير.